شفتوا كي تكونوا حاصلين ما بالكمش واش ديروا العشاء، ديروا هذه الوصفة اللي هي صينية بطاطا والدجاج في الفرن، سهلة مهله وكلشي يندار في نفس الصينية. درت شوية تاع زبدة، couche تاع بصل، couche تاع بطاطا، ومن بعد نديرو فوقها الدجاج. انا الدجاج قسمته شوية باش يطيب بالخف. درت هنا الحليب، نستعملو فيها الحليب باش يعطينا طراوه الدجاج، وثاني يطلق لنا بزاف la sauce. درت les épices، زيت الزيتون، تقدروا ديروا ثاني الزيت، ودرت الثوم كثروا بزاف، la moutarde، الهريسه ولا la sauce piquante. Les ingrédients كامل نكتبهم تحت ونخلطهم مليح، ومن بعد كيما راهي نديروها من الفوق، ونكونوا déjà سخنا ال four على 220 degrés. نغطوهم، de préférence نغطوهم بالورق الطهي ومن بعد الالومنيوم، وديروهم يطيبوا. بعد ساعة كي تشوفوا بلي كلشي طاب، نحوه ونخلوه يتحمر، وهكذا يكون plat تاعنا واجد. شفتوا شحال ساهل؟ و vraiment شوفوا déjà الصورة تهضر بلا ما نقول لكم، بلا ما نحكي لكم، يجي هايل وبزاف بنين. واذا جربتوا العشاء.